لو سألت أي حد إيه أكتر حاجة مميتة في الديث ستيك هيقولك النيكوتين. تعال نكتشف الحقيقة مع بعض سوا وبمعلومات علمية. نيكوتين مادة موجودة طبيعي في نبات التبغ، هو اللي بيخلق الإدمان القوي وبيخلي الإقلاع عن عادة الديث ستيك أصعب مما تتخيل. ولكن هل هو اللي بيموت؟ لا، القاتل الحقيقي هو الحرق والأطران أول أكسيد الكربون والمعادن التقيلة وال7000 مادة كيميائية سامة اللي موجودين جوه الديث ستيك. النيكوتين ذات نفسه مادة غير مسرطنة، ولكن برضه هو بعيد تماما عن ان هو يكون مادة آمنة. طيب النيكوتين بيعمل ايه في جسمك؟ 1. بيسبب الإدمان الشديد. 2. بيرفع ضربات القلب وضغط الدم. 3. بيعمل تضييق للشرايين وبيقلل حركة الدم في الشرايين. 4. بيزود الأرق، يخليك ما بتعرفش تنام، وبيزيد من نسبة التوتر والقلق في الجسم. في بعض الأحيان بيعمل حموضة في المعدة، ولو الجرعة زادت قوي لا قدر الله ممكن يعمل تسمم. مقارنة ببقية الحاجات بقى اللي موجودة جوه الديث ستيك فهو أقل حاجة ضررا، واستخدامه لو أنت مدمنه ومش عارف تبطله بنسب منطقية بيخلي أعراض الإصابة بكل اللي احنا قلناه ده قليلة جدا، ولو اتصاب فبيبقى الموضوع تأثيره ضعيف. الحكمة هنا والسر في نسبة الاستخدام من النيكوتين. الخطر عامة مش بس من الإدمان، هو من الحرق والإدمان والدخان اللي موجود والمواد المسرطنة كوليكشن كده. فلو انت بتفكر توقف او تبدأ او تحول، اعرف بالظبط ايه الحاجات المؤذية وايه اللي انت جسمك فعلا بيتعرض له. لو عندك اي سؤال عن النيكوتين او تأثيره سيبه تحت في الكومنتات، وهنجمع كل الأسئلة وهنرد بيها في فيديو تاني. سلام.